سلام سلام حبوباتي، مرحبا بكم في فيديو جديد و recette جديدة. شوفوا لي هذاك المنظر يشهي. هنا البنات نروحوا للمكونات وطريقه التحضير. عندنا في la sauce راس بصل متوسط، سنة ثوم، نقليوهم شوية مع الطرف برك تاع الدجاج للبنه برك، وفاح وفلفل كحل وملح، واذا تحبوا الحار ديروا فلفل احمر حار. نمرق شوية بالماء ونغطي. وهنا البنات شوفوا معايا ديك البطاطا كيف فرغتها هي وجريوات وذاك الدجاج. البنات انني كنت حطيت قبل وصفه تاع مثوم ودايره فيه نفس التتبيله، يعني فاح، فلفل كحل، فلفل احمر حار، ومعدنوس وبصل وثوم وزوز مغارف chapelure به يجيكم طري وبنين، وعظمه وملح bien sûr، ما ننسوش الملح باه ما يجيناش صامت. نحكم نعمر هذيك الجريوات والبطاطا، ديروا ال quantité يعني اللي تكفيكم انتم، يعني حسب افراد العائلة تاعكم. انا هنا غير يعني 3 عباد برك normal يكفونا هذوما. وبالنسبة للصدر تاع الدجاج البنات اني ما درتش يعني هي صدر كامل، لا كان عندي صدر كبير واللي درت نص برك. انتم اذا شفتوه الصغير يعني خلاه ديروا صدر كامل. هنا بعد ما نعمر هذيك البطاطا والجريوات يبقى لي دجاج، وانا درتها بالعاني باه ندير des boules هكا معمرين بالفرماج. ديروا يعني شكل كيما هكا مدور ولا هكا حربوش طويل كيما تحبوا نتوما، ديروا واش تحبوا. voilà نحكم هكا شوية شوية دجاج ومن بعد نعمرو بالفرماج. واللي ما يحبش الفرماج ما يديرش، normal مش محط. ها هي ال quantité اللي تحصلت عليها البنات. هنا بعد ما يغلي لي هذاك la sauce مش طايب، لا ما تغلى برك، نروح نحط فيه هذوك les boules تاع اللحم تاعنا، ونحط فيه البطاطا والجريوات، نحطهم كل مع بعضهم parce que ام يطيبوا كل في نفس الوقت. ها هما نريقلهم bien ونخليهم يطيبوا على نار قليله. هنا البنات كي بدا يدخلهم طياب صايي حطيت قرون فلفل حارين. انا عندي الصغار هذوما على هدرت ربعه صغار خلاهم يبانوا برك، بصح صغار خلاه. هنا البنات كان عندي الخبز بصح راجلي تشهى الكسرة واللي درت الكسرة. وها هي النتيجة النهائية بعد ما تجمر صايي وعقدت هذيك la sauce، جاي يهبل يهبل. جربوه البنات ورجعوا لي في التعليقات.